Bon، بسم الله، الحمد لله على الانتصار هذا اللي ما جاش بالسهل، من قابلنا فريق كبير. Bon، الحمد لله كنا présents في terrain، ونشكر بزاف les supporters اللي جاو ساندونا وقفوا معنا، نشكر كاع اللاعبين وكاع staff technique، والحمد لله. ان شاء الله كيما ما يخفالكش بلي prouv ينا les victoires اللي فاتوا. الحمد لله، الحمد لله، والله غير ça fait plaisir تسجل في السن هذا اول اهداف وضد نادي مولودية الجزائر. الحمد لله، ان شاء الله هذه تكون الانطلاقة تاع الاهداف تاعي. نشكرهم بزاف بزاف، هما السند تاعنا الوحيد من بعد ال président. نشكرهم بزاف، والحمد لله ما خيبناهمش، وان شاء الله يبقاو هكذا معنا، وان شاء الله في مرحلة العودة نكونوا افضل ان شاء الله.